شحال دابا؟ 2 كيلو. الله يحفظك، بالصحة والراحة. اختي مرحبا بك، المحل راه محلك. صافي سالينا هذاك الشيء. قلت لها اختي مرحبا بك. panaché كنديرو فيه باجو. باجو. شتي هاو. باجو مليح، ها شو كيدير، ها شتي. كنديرو فيه تويمبا. تويمبا. كنديرو فيه البوقه، هذاك تويمبا، كنديرو فيه المعزه، كنديرو فيه الشرم، كنديرو فيه الروبيو. شتي panaché ب 400 ريال، والسمطره بوحدها كنبيعوها شي ب 400 ريال الوحده. شيء رائع، panaché خليط سمك، خليط سمك النوع هذا كله تاخذ منه 400، يا حبه حبه ولا جوج حبات 2 كيلو ولا. شيء خطير جدا رائع. وهنا عاوتاني سمك رائع جدا، شيء خرافي. الحمد لله يا رب، لك الحمد، الشكر والنعمة والملك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. طيرة بقر هنايا، شوف طيرة بقر تابعة الماكلة. دخلوا السوق، كاين دجاج، كاين نشريو. هذا الزيتون المغربي هو كله زيتون مغربي، شمال وجنوب معروف. هذا شيء رائع جدا. من روائع الزيتون. عاوتاني دزنا الخضر رائعة. نعم الله هذه، نعم الله هذه، نعم يا ربي لك الحمد. اللي عنده فلوس قليل ولا كثير راه يشري، يشري نعناع له، خضر رائع. دابا القط كياكل احسن مني. لا لا. ها. هذوك موريتانيين. هاي السلام عليكم. انا راه صورت، ما مشكلة ولا نمحي؟ صور هذا الشيء. ايه غير هذا ما نصور. دوك الصفرين. سردين. يلا خلاص كملنا، شينا الخضار وسمك وكل حاجة، ولله المن والحمد. الله يديم النعيم، اللهم ديم نعمة علينا جميعا يا الله، إلى يوم نلقاك.